הריסות הבתים, פשע נגד אזרחים! הריסות הבתים, פשע נגד אזרחים! أنا انولدت هنا وأمي انولدت هنا وسيدي انولد هنا وكلنا انولدنا هنا قبل 200 سنة امبارح بتحكي لي أمي قبل 200 سنة وإحنا هنا بدنا الاعتراف وفي عنا شباب يعني بدهم يتجوزوا مش لاقين مسكن يسكنوا وعنا ضاقة سكنية بالمرة لازم يعترفوا فينا كل ما واحد يسوي له مصلحة يبني له غرفتين حاجة يجي يهدوها بدهم يلمونا كليتهم على رهط ورهط ما بدهم إيانا يعني واحنا بدنا يعترفوا فينا يعني ما بدنا رهط ولا بدنا سقف شلوم كي كي تاكارا